السلام عليكم الاخوه والاخوات ومرحبا بكم في هذا الفلوق جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف وعدتكم شحال هادي اليوم غندير لكم بارتي 2 ديال ديك الفيديو. البارتي الاولى ما كنتش وريتكم السياره، كنت قلت لكم غنلوحها غير في انستغرام، وفعلا داكشي اللي درت. وبزاف ديال الناس بقاو كيسولوني كيقولوا لي درنا فيديو على الريفيو ديال السياره والمسائل وداكشي. انا قلت ندوز بها شي وقيته ونقول لكم زعما من ناحيه الكونسوماسيون ونوريها لكم. الوغ اليوم في هذا الفيديو غندوي لكم على لي تيم سويفون. اول حاجه كيف قلت لكم الريفيو ديال الطوموبيل، غنوريكم الدوره ديال الطوموبيل والمسائل. ثاني حاجه ندوي لكم على الشونجمون بيرمي. ثالث حاجه ندوي لكم على لاسيرونس شحال كنخلص تقريبا. اخر حاجه غندوي لكم على الناس اللي باغيين يشريو طوموبيلات هنا في فرنسا، حيت ماشي اي واحد عنده لا بوسيبيليتي انه يشري شي طوموبيله في شي دوله اخرى بحال الالمان ولا بلجيكا ولا اسبانيا وديك الساعه يجيبها. يعني كاين اللي عنده واحد البيدجو ديال 2000 اورو 1000 اورو بحال هكا وباغي انفيستي في شي طوموبيله. يعني اليوم غنعطيكم كاع لي كونساي اللي خصكم تحضيو معاهم، وملي تمشيو عند داك اللي غادي يبيع لكم زعما شنو لي بابي اللي خصكم تحضيو منهم. بقاو معايا في هذا الفيديو. دابا انا غنمشي ريكوبيري واحد الكولي ان شاء الله صيفطوا لينا الدار من المغرب، ومن بعد غادي نمشي لجهه ايكيا. واحد ايكيا حدايا هنا في فرانكوفيل، المهم ماشي حدايا ولكن يعني ما بعيد. خصني نمشي تما، بغيت نشري واحد لاكومود. الكومود هما ديك التيروارات الطوال ديال ايكيا راه معروفين، وتما ان شاء الله نلقى شي باركينغ واسع بحال هكا خاوي باش نصور لكم الطوموبيل، حتى انا دابا في الدرب والدرب مزير قاضي، يعني ما نقدرش نصور لكم على خاطر الحظيره بنادم كيشوف كاس كاميرا كيبقى يشوف. المهم الاخوان دابا جيت حدا ايكيا كيف فرانكونفيل كيف كيقولوا، ما عرفت شي حاجه بحال هكا اكزاكتومون. ها هي السياره غنوريها لكم. واحد باركينغ شويه خاوي هنا في هاد الجهه، الحمد لله لقيت هاد الجهه خاويه حيت الداخل قدام عامر داك الباركينغ. مي بون فوالا انا كيف قلت لكم مشيت جبت داك الكولي، هو غيبان لكم داخل. دابا نوري لكم. مشيت جبت داك الكولي من عند ديك لاجونس ديال الترونسبور صافي. كيف قلت لكم دابا غنجي لايكيا باش ناخذ داك لي كوموند، داك اللعيبه دابا تشوفوهم معايا تما. من بعد الا بغيتو ندير لهم انبوكسين ونوريكم كيفاش كنركبوهم، خليوه في لي كومونتير، يعني ما كاين ما يدار نطلعوا فيديو من والو. السياره اللي خديت كيف كتشوفوا هي سيات ايبيزا ديال 2018. هاد الايديسيون اللي عندي هي باك اف ار، يعني ستيل ديالها ديال السبور. خصكم تعرفوا بان في السيات كاينين بزاف، المهم اللي معروفين هما السيات ايبيزا والليون. السيات ايبيزا فيها لونطري دو كام راه كيف كتشوفوا اي طوموبيله فيها لونطري دو كام. هي الصراحه راه مزيانه، يعني بنادم يسلكو بها داكشي، ولكن الا جيت تشريها جديده ساكوت شير وزد عليها ماشي زوينه، يعني اون غرو ماشي زوينه. كاينه عاوتاني ليديسيون اخرى اللي سميتها ستايل اللي تقريبا بحال هذه اللي عندي، وكاينه اكسلنس هي، والاخرى هي اف ار هي سبور، ولكن انا ما عنديش الموتور سبور سينو كان لاسيرونس يكوني. انا علاش ما خديتش شي سيات اللي يكون عندها الموتور سبور، يعني عول على واحد 120 شوفو الفوق، يعني كانت غالبا شي اسيرونس غادي تقول لي لا. سورتو انني اول مره غندير اسيرونس في فرنسا، يعني غالبا غادي يقولوا لي سوا عندك دو سوليسيون، سوا غادي يرفوزوا لك، سوا غادي يقولوا لك غادي تو باي جوسكا 2000 اورو باغ 2000 اورو باغ ملي كتقسم على 12 شهر كتجي شويه غاليه الدراري. يعني عول واحد مونسياليتي ديال 150 اورو، زيد عليها المصاريف ديالها وهي داكشي، كتولي بحال كاري السياره وكتولي طالع لك غاليه السياره، كتمشي لك بيدجي ديال 300 اورو في الشهر ولا شي حاجه، يعني صافو با الكو. حنا خصنا نشوفوا شي حاجه اللي رخص. كيف قلت لكم ديما فما تبغيو تشريو شي طوموبيله هنا في فرنسا، اللي كنتو اول مره كتشريو طوموبيله وفي المغرب عمركم ما كانت عندكم لاسيرونس، ديما شوفوا شوفوا باش ما تحاسبوا. هما الدراري الداخل ديالها داير بحال هكا، سمحوا لي حيت مرونه القضيه عندي هنا. الصراحه هذا هو الكيدون ديالها سبور. هنا كيف كيبان لكم اف ار، هنا كيبان لكم هاد اللعيبات اللي هنا انا بغيت نركبهم، يعني نورمالمون هو فيه غير الجلد عادي. انا بغيت ندير هاد التوب بحال هكا باش كيبان الكانطارا ولا ما عرفتش كيقولوا ليه. وهاد اللعيبات هنا مي باقي ما فينيتاش، هما كيبان لك باقي ما فينيش هاد اللعيبات. هاهي البرانيت راه باقي عندنا، هاد تبان لكم البرا باقي لداخل. المهم فيها ايكرون 10 بوس واقيلا. هاد ليكرون فيه ابل كار وفيه اندرويد كار حتى هو، يعني راك تكونيكت التليفون ديالك هنا، تكونيكتي بهاد اليو اس بي صافي كيتكونيكطا لك، يعني كتشوف اي حاجه في سميتو. مكتوبه هنا ميرور لين. المهم دابا في الكاميرا ما كتبانش مزيان، لوغ هاد اللعيبات كيبانو حمرين ماشي اورانج. الوغ هاد اللعيبه اللي كاينه هنا كتحط فيها التليفون ديالك باش كيتشارج. الوغ فين هو التليفون نوريكم. ندير هنا نديرو له بحال هكا، نورمالمون يتشارجا، ما خصهاش تكون ديماري. المهم اون فوا كتحطها هنا كتشارج. هاد اللعيبه هنا سي دو فو كوير، يعني سي دو فو كوير، وفيه هاد لي بيك بالحمر. الدراري انا راه ما موالفش ندير هادشي ديال الريفيو ديال الطوموبيله، دوكو سمحوا لي حيت راه ما كنعرفش لي تيغ مزيان، كنحاول نقول لكم داكشي
ستارتي. المهم راه الروينه عندي هنا في الكوزينه. الوغ ها نتوما كيف كتشوفوا هنا لتحت هنا كاين واحد الديوان كيشعلوا بالحمر، يعني نورمالمون كيشعلوا بالليل. نشوفوا الا قدروا يشعلوا ليا دابا. هما يبانوا لكم فوالا هما كيشعلوا. هادو كيتسموا اون لايت، يعني تقدر تبدلهم حتى من هنا. غنجيو نوريكم هنا الا جينا نديرو بارامتر ريغلاج، غنجيو نديرو اكليراج دومبيونس. اكليراج دومبيونس هنا كتحكم في الطوموبيله، بحال باغ اكزومبل السيليكسيوني هادي تقدر تطلع في ليمينوزيتي، غيبداو يطلعوا كتخفف. هانتوما كيف كيبان لكم كيطلع ولا كتخفف، فهمتوا؟ ها نتوما شوفوا فوالا كتقدر تبدل حتى لا كولور. روج انك تقدر دير، عندي غير دو كولور، كدير بلون غيبدا يبان لك بالبلون. المهم ما كيبانش لكم بلون اكزاكتومون، مي الا جينا نديرو روج غادي يبان بالروج. فوالا عاوتاني هنا عندك اللايت كيكون لتحت. هنا كيف كتشوفوا في هاد اللعيبه كاين اللايت لتحت، ما كيبانش دابا في لي دو بلاص. وكاين اللايت ديال هاد الجهه حتى هي، كاين واحد البوله هنا كتضوي على هاد الجهه. شنو اخر؟ فوالا هادو هما لي بلاص ديالها. كيف قلت لكم سبور كيبانوا زوينين الصراحه، مريحين. زعما حتى كنتي كضرب الطريق بزاف راه مريحين. واللور هنا داير الباكاز عندي الروينه. والله لا الروينه خصني شي نهار ندير لكم شي حاجه مقاده. المهم دابا ندوي لكم على الشونجمون دو بيرمي. بزاف ديال الناس ملي كيجيو يعني اون طون كيتوديون كيتسائلوا اللي عندهم بيرمي واش يقدروا يسوقوا به هنا فرنسا. الوغ وي، الا كنتو اتوديون اترونجي يعني كما كنتو مغاربه ولا توانسه ولا جزائريين، عندكم الحق تسوقوا بيرمي ديالكم ديال البلاد ديالكم بلا ما تمشيو تشونجي. حيت بزاف ديال الاشاعات كانوا كيطلقوا شحال هادي، انا كنت كنسمعها كيقول لك واي اون فوا كتجي العام الاول ديال لي زيتود ديالك خصك تمشي تشونجي. الوغ كو نو، نورمالمون اتيديون كتقدر تسوق بيتك تسالي قرايتك. نهار كتولي سالاريي تما فين كدوز لا بروسيدور ديال الشونجمون دو بيرمي، تما فين كيبداو المسائل والمشاكل. الوغ دابا ندوي على الناس اللي سالاريي كيفاش تشونجيو بيرمي ديالكم. شحال هادي كنتي خصك تمشي للبريفكتور باش دير دوموند ديال شونجمون دو بيرمي وداك الشيء، وكنتي كتخلص واقيلا مابقيتش عاقل واحد 30 اورو، وداك الشيء كان كياخذ الوقت بزاف. يعني الا جيت تسولوا شي وحدين كانوا هنا قدام ما يقول لكم راه سا ما بخي ان نو باش تشونجيو بيرمي ديالي والمسائل. دابا هاد العام جات فرنسا حلات واحد السيت اللي سميتو ANTS كيتكلف كاع داكشي ديال البيرمي كارطكيز كاع داكشي اللي متعلق بالسيارات والمواطر والمسائل والاسيرونسات وسميتو. الو هما حلوه في اوت. الو وليتي كتجي كتدخل السيت كدير الدوموند فيت في اون فوا كدير هذاك الدوموند كيقول لك لي بيس خصك تجيبهم منهم تصاور واحد الورقه كتجيبها اتيستاسيون كتجيبها من المغرب كوم كوا راك عندك لو دغوا انك تسوق بيرمي ديالك وشي وراق اخرين من ناحيه السكنه والمسائل وصافي. يعني ما كتخلص حتى حاجه، ولكن خصكم تحداو واحد الحاجه اون فوا تبداو السي دي مع شي اونتربريز خاصكم ديروا الدوموند، حيت يبقى عندكم عام ديال تيتر سيجور. يعني داك العام الاول خاصكم ديروا فيه الدوموند ديال شونجمون بيرمي. الا ما درتوش مشى ليكم بيرمي مغربي، حيت ضروري ديك الساعه ضروري خاصكم تعاودوا بيرمي فرونسي. يعني خاصكم دوزو بيرمي نو هنا بيرمي راه غالي، يعني راه صافا جوسكا 1000 اورو. يعني باش يلاه كتو شي بيرمي وصعيب اون بليس بالفرونسي وديك المسائل، وحنا متعودين داكشي بالعربيه في المغرب مي سي با لا ميم شوز. اللهم في داك العام دفعوا الشونجمون بيرمي ولا تعاودوا ازيرو. فوالا هادشي اللي كاين دابا. كيف قلت لكم بالنسبه للاسيرونسات، كيف قلت لكم في البدايه ديال الفيديو خصكم تحداو غير مع لي شوفو، فهمتوا؟ يعني كنتو اول مره تاسيرو فيه هنا في فرنسا غيضربوكم تدوروا. انا كنحسبوا ليا 68 اورو اللي هي صافا. كنت مشيت عند واحد لاسيرونس اللي سميتها يو درايف ديال ديريكت اسيرونس وما حسبوش ليا غالي. ما خديتش داك تو ريسك، خديت واحد اللعيبه سميتها تي ماكس، يعني ناقصه على تو ريسك بشويه، وكنخلص 68. ما بغيتش نخلص على الفيديو واحد 90 اورو ولا شي حاجه. وداك تي ماكس هي فيها لي زاكسيدون المسائل. بغيتو نخليو لكم ليان ديال الباريناج تحت نخليه لكم تبارينو عندكم واحد 40 اورو ولا شي حاجه. ما بغيتوش تقيدونيش يعني ما تحتاجوش للناس اللي بغاو يشريو سياره. الوغ دابا ندوي لكم على الناس اللي بغاو يشريو سيارات هنا في فرنسا وعندهم واحد تقريبا 2000 اورو 3000 اورو، عندهم واحد البيدجي وبغاو يشريو شي طوموبيله باش يبقاو يتحركوا بها من الخدمه للدار اولا من المدرسه للدار ولا شي حاجه ولا غتنفعهم. يعني سا ديبون فين كيسكنوا هما، يعني سورتو في ديك المدينات الصغار باغ اكزومبل كليرمون فيرون ولا ديجون ولا شي مدينه بحال هكا. يعني السياره كتنفع واخا هي صغيره، ما كتحتاج تمشي شي مدينه اخرى ولا شي هكا.
يعني دون تو لي كا تنفع. الوغ بالنسبه لهادو اللي بغاو يشريو السياره في فرنسا كاينين دي سيت يعني بحال لو بون كوان، فيسبوك ماركت بلايس، كتدخلوا تما كطابيو ولا عندكم شي طوموبيله في راسكم كطابيوها وكتشوفوا يعني لي بخي اللي غادي يطلعوا لكم. بانت لكم باغ اكزومبل اكثر اللي كيتشراو هما داك كليو 2 كليو 1 كليو 3 ولكن شويه طالعه، واحد 207 بيجو 207 هادي ولا بولو غولف، هذاك غولف فولكسفاغن بولو، هادو كيكونوا شويه رخاص، هادوك هما اللي كتقدر تشريهم ولكن كيكونوا شويه قدام يعني فوالا ما غاديش تشري شي وحده ديال 2010 ولا تقدر تشريها ديال 2005 2007 بهاد الثمن. الحوايج اللي خصكم تحضيو معاهم هما الكيلومتراج، خاصك تشوفوا الكيلومتراج شحال ضاربه، يعني ما صاش تكون ضاربه واقيلا شي فوق من 200,000، خاصها تكون نقول لكم كاع ما بين 150 حتى 170,000 تحت من 170,000 كاع فهمتوا يعني باش نتوما ما تحلككمش، حيت قد ما كانت الطوموبيله ضاربه بزاف قد ما غتخسر عليها عاوتاني يعني من الاخر. الحوايج اللي خصكم دومونديهم عند ديك لا بيرسون ملي زعما باغ اكزومبل نقولوا نتوما عجباتكم شي طوموبيله ومشيتوا عيطوا لديك السيد، ديما ديو معكم شي واحد، ديو معكم الدراري شي واحد اللي يكون معاكم نتوما باش ما تضايقوش لا كنتو دراري ولا دريات، يعني ما تحسوش براسكم بوحدكم ولا خونا يزرب عليكم سورتو نتوما اول مره غتشريو. الوغ ما بين الحوايج اللي خصكم ديروهم قيدوا هو الكارني دونتروتيان، ملي تكونوا شي عدو تقولوا ليه عطينا الكارني دونتروتيان وتشوفوا نتوما في داك الكارني زعما لي زونتروتيان اللي دار هو الطوموبيله يعني لي فيزيت تكنيك والمسائل. اسكم تشوفوا الكارت غريز واش مكتوبه السميه ديالو، هي تافيش لكم هنا الكارت غريز تكون السميه ديالو العنوان ديالو مسائل، خصها ضروري تكون السميه ديالو، ماشي يجيب لكم شي وحده ديال خالته ولا شي حاجه يقول لكم راه بغا نبيعها قول لي لا خصها ضروري تكون لا بالكم داكشي مشكوك عوجو. كاينه واحد اللعيبه اخرى كيقولوا لها سيرتيفيكا دو نونغاج، هذه كتاكد بان الطوموبيله راه ما مشفوراش، واحد السيرتيفيكا كيجيبها لكم لما كانت عنده قول لي دومونديها وفوالا يعني ما مشفوراش بحال كتجيبها من عند ليطا كوم كوا راه مشفوراش. يعني هادو هما لي بياس اللي ضروري خصكم تطلبوهم من عند شي واحد باغي تشريو من عنده الطوموبيل. الا كاين شي واحد خاصو شي معلومات بلوس دانفورماسيون ولا عنده شي ايزيتاسيون باغي ياخذ شي طوموبيله يصيفط لي في انستغرام غنجاوبو نعطيه النصائح والمسائل نقول ليه شنو تاخذوا هادي وهادي. هادشي اللي كاين. نتمنى ان هاد الفيديو تكونوا استفدتوا فيها وتكونوا شفتوا الطوموبيله اللي بزاف منكم كانوا باغيين يشوفوها. راه الصراحه ما نكذبش عليكم الطوموبيله سان بيدجي صراحه، انا في الاول انا كنت مسهله ولكن سان بيدجي يعني خاصكم فريمون يكون عندكم دو كوتي الفلوس باش فوالا ديباني وصافي لا تحنسرت ولا شي حاجات وتحداو من لي زاموند والمسائل. راه لي زاموند كيبداو يجيوها بالعلالي ما كتفهم والو. حاجه واحده اخرى انا لاحظت في هاد اللعيبه حيت كيقولوا لي حتى الدراري كيعرفوني يعني كيقولوا لي يعني لاحظت بان الطوموبيله كتولي عزيزه لك بحال صاحبتك ولا ما كنشرح لكم مرتك ولا صاحبتك تالمو خاصك تعتني بها، خاصك تحطها في شي بلاصه تخاف عليها هادي يعني كتولي حاضي معها مزيان، خاصك تشري لها لي زاكسيسوار المسائل تهلا فيها. فوالا ما عندناش المراه هي جات الحبيبه ديالنا جات تعوض لينا هاد لو مونك. يلا تهلاو الدراري وزهاو ولا تباتوا شي كيف ديما وخليو لايك وسبسكرايب تهلاو.